بنشوف جيناي ورايلي وهم مسافرين سوا لأيسلندا، وبيوصلوا بعد مدة سفر طويلة. وأول ما رايلي بيشوف جبال قدامه بيطلع كاميرته القديمة علشان يصورهم لأنه بيعشق التصوير. وبعدها بيتحركوا على أوضة الفندق اللي هيباتوا فيه، وبعد ما بيرتاحوا بيبدأوا جولتهم السياحية في أيسلندا، وبيشوفوا المية وهي بتنفجر من نابع في الأرض. وبعدها بيروحوا منتجع صحي طبيعي، وبيتغدوا في مطعم قريب من الفندق بيكون زحمة. وبتعرض جيناي على رايلي إنها تجيب له كاميرا متطورة هدية بدل الكاميرا القديمة اللي معاه، فبيقول لها إنه بيحب كاميرته لأنه بيتحكم في كل حاجة في الصورة ما بيلقطها زي ما والده علمه. وبعد ما بيخلصوا جولاتهم بيرجعوا تاني للفندق علشان يناموا. وبتصحى جيناي على الساعة 3:30 الصبح، وبتاخد بالها من انفجار ضوئي قوي قدامها، وبعدها بتحس إن الضوء بيتحرك، وبعدها بيختفي من قدامها، وبترجع تاني علشان تنام لحد ما رايلي بيصحيها من النوم على الساعة 10 علشان يلحقوا الفطار في الفندق. وبينزلوا علشان يلحقوا الفطار، لكنهم ما بيلاقوش حد في الفندق ولا حتى في الاستقبال، فبيخمنوا إن الموظف راحت عليه نومة. وبيخرجوا للشارع وما بيلاقوش ولا شخص حواليهم، وبتكون الشوارع فاضية تماما وهادية جدا. وبيفتكروا إن في مناسبة مثلا، فكل المدينة اتحركت على مكان معين علشان يحضروها. بس جيناي بتقوله إن لو في مناسبة مشهورة قوي كده لدرجة إن المدينة كلها تروح، يبقى أكيد هما كمان هيسمعوا عنها. وبيفضلوا ماشيين في المدينة وما بيلاقوش ولا شخص فيها، وبيحاولوا يتصلوا بأهلهم بس محدش بيرد، وبيخافوا إن الاختفاء ده يشمل أهلهم كمان. وبيروحوا للمطعم اللي كان فيه زحمة فبيلاقوه فاضي برضه، وبيفتحوا التلفزيونات يمكن يلاقوا فيه أي حاجة تتذاع عن اللي حصل، بس بيلاقوا إن القنوات مقفولة كمان. فبيفضل رايلي يكلم نفسه وبيقول إن لو الناس ماتت يبقى فين الجثث، ولو خطفوهم الفضائيين يبقى فين السفن الفضائية نفسها. ده غير إن مفيش أي رسالة أو أخبار عن الاختفاء، وكأن العالم اختفى فجأة ما عدا هما. وبيرجعوا بسرعة للفندق علشان يشوفوا لو في أي أخبار نزلت على النت، وبيلاقوا إن آخر الأخبار كانت امبارح ومفيش أي تحديث ليها. فبينزلوا الشارع تاني وبيلاقوا عربية دايرة قدامهم كأن السواق اختفى منها فجأة، فبياخدوها علشان يبعدوا عن المدينة اللي هم فيها، وما بيشوفوش برضو ولا شخص قدامهم. فبيتمنوا يكونوا في كابوس طويل وهيصحوا منه قريب لأنهم مش عارفين المفروض يتصرفوا ازاي. وبيرجعوا الفندق على الساعة 11 بالليل، وبتكون الشمس لسه طالعة ما بتختفيش كالعادة، فبيناموا لتاني يوم. وبعد ما بيصحوا بيفكروا هم ازاي هيقدروا يخرجوا من الجزيرة اللي هم فيها حاليا، وانهم كمان محبوسين فيها. وبيفكروا هيتصرفوا ازاي لحد ما بيجي تاني يوم، وبيقرر رايلي انه يهون شوية على جيناي، فبينزل يجهز لها القهوة بتاعتها على الصبح. وبعد تفكير بيقرروا انهم يستمتعوا بوقتهم سوا، وبينزلوا يجيبوا بقى كل اللي بيتمنوه من السوبر ماركت لانهم قادرين ياخدوا اللي عايزينه. وبيروح رايلي يجيب عربية تانية يحط فيها باقي الحاجات اللي خدوها، وبيختاروا اكتر بيت يعجبهم في طريقهم وبيدخلوه علشان يعيشوا فيه. وبعدها بيروحوا يقيسوا هدوم جديدة، وبتستغرب جيناي ازاي الكهرباء لسه شغالة لوحدها، فبيقول لها رايلي ان معامل توليد الكهرباء كلها آلية وشغالة لوحدها. وبيكملوا استمتاع بالمكان، وبيناموا وسط الزرع براحتهم في الشارع لان مفيش حد يمنعهم من كده. وبيفضل رايلي يصورها في كل مكان هم بيروحوه، وبيكون مبسوط باللي هم فيه ومش شاغل باله الناس اختفت فين، على عكس جيناي اللي بتكون مرعوبة انها ممكن تختفي هي كمان في مرة، او ان رايلي يختفي وتفضل هي عايشة لوحدها من غيره. واللي بيرعبها اكتر اما بيتخبط رايلي في دراعه جامد وبيتجرح ساعتها، فبتنبه عليه انه لازم ياخد باله بعد كده، لان لو الخبطة دي كانت اصابت شريان رئيسي في جسمه كان هينزف لحد الموت، ولان مفيش اي دكاترة موجودين ما كانتش هتقدر تنقذه وتشوفه بيموت قدامها. وبتتخانق معاه على السهرة انه يبطل اهمال في حياته لان ما بقاش ليها غيره، وبتسيبه هي متضايقة. فبيحاولوا انه يصلحها وبيجيب لها ورد، وبيوعدها انه ياخد باله بعد كده. وبيعدي الوقت عليهم وبيبدأ الاكل يقل من عندهم، وبيكون المفروض ياكلوا الاكل المعلب اللي عندهم بالترتيب على حسب مدة انتهاء صلاحيته. ده غير ان المية بتقطع لان ما بقاش ليها مصدر تيجي منه. فبيقول لها رايلي انه ممكن يزرعوا خضروات وفاكهة او يدور على لحمة تاني، ويتعلم ازاي يصطاد الحيوانات لان الحيوانات لسه موجودة ما اختفتش زي البشر. وبتكون الكهرباء كمان بدأت تفصل، وبكده مستحيل يخزنوا اي حاجة. وبيعدي مدة على وجودهم في ايسلندا، وبيلاقوا ينابيع الارض جفت والمية بدأت تختفي من على الارض، حتى حمام السباحة منسوبه بيقل كل يوم، والجزر بتاع البحر بقى جديد ومنسوب البحر بيقل. وبتبدأ حياتهم تبقى عبارة عن ملل وخنقة بسبب ان مفيش اي حد فيها، ومحبوسين في جزيرة مش عارفين يخرجوا منها. وبتقضي جيناي وقتها مع الحيوانات القريبة منها زي الأحصنة، وبتبدأ علاقتهم سوا تتهز بسبب الملل اللي بيحصل بينهم. فبيتنقلوا لمكان جديد على بحيرة علشان يعيشوا فيه، وأخيرا بيلاقوا رجل عجوز قدامهم ماسك خشب في إيده، وبيجري عليه رايلي علشان يطمن عليه.
فبيقول له العجوز انه محتاج ميه لان الميه اللي معاه خلصت من فتره كبيره، فبينادي على جناي علشان تساعده وبينقلوه سوا على بيته اللي هو عايش فيه. وبيقول لهم العجوز ان اسمه نيلز وعايش من فتره لوحده، وكل اللي حواليه فجاه اختفوا بدون سبب، وفضل مده طويله يدور على اي شخص لحد ما استسلم تماما وحاليا هو قاعد مستني الموت. فرايلي بيحاول يحمسه فكره انه مش لوحدهم اللي عايشين، وبكده لو دوروا هيلاقوا ناس تانية عايشين. فبيقول له نيلز ان مش مهم يلاقوا حد تاني لان نهايتهم قربت خلاص. وبيبان ان نيلز شخص متشائم مستني الموت مش اكتر. وبتكون جناي مبسوطه انها لقت حد عايش غيرهم، وبتقول له انها اشتاقت لاهلها وبلدها ونفسها ترجع من تاني ومش عارفه السبب اللي هم فيه. فنيلز بيقول لها ان اللي هم فيه ده عقاب من ربنا لانه شخص متدين، وان ربنا خد كل البشر عنده في النعيم وساب بس اللي يستاهلوا العقاب، ولازم يقدروا قيمة الحياة وبعدها ياخدهم عندهم هم كمان، وإن لو أهلها اختفوا يبقوا كده دخلوا الجنة. وفعلا بيجي النهار على نيلز وهو ميت، وبيروحوا يدفنوه في ظهر بيته جنب أهله الميتين اللي هو دفنهم برضه. وبتفهم جناي إن اللي هم فيه ده اختبار صبر، لازم يصبروا ويستسلموا لربهم علشان ينعم عليهم وياخدهم عنده وينهي عذابهم اللي على الأرض. ولكن بدل ما جناي بتستسلم بتقرر إنها لازم تلف تدور على أي حد عايش تاني، لأنهم زي ما لقوا نيلز ممكن يلاقوا طفل أو ست أو راجل عايش برضه. وبتبدأ رحلتهم في البحث عن أي شخص حي على الأرض. وبتدخل جناي كل البيوت تدور فيها، وبتحط علامة على البيت اللي بتدخله، وبيكون رايلي ماشي وراها بدون هدف لمجرد مساعدتها بس، لحد ما بيحاولوا إنه يخليها تفوق من اللي بتعمله، وإن كل اللي هم فيه ده امتحان زي ما نيلز قال لها. لكنها بترفض إنها تسمع كلام رايلي، وبيحاول إنه يهون عليها وبياخدها لأول مكان ظروف أيسلندا، وبيقول لها إن امتحان الصبر ده ممكن يعدوه سوا، سواء بظهور الناس من تاني أو يختفوا هم كمان ويروحوا لأهلهم، والمهم إنهم يفضلوا مع بعض من غير ما حد فيهم يضعف ويعمل حاجة يندم عليها. وبيرجعوا من تاني للبيت اللي قاعدين فيه، وبتشكره جناي إنه بيحاول يهون عليها وواقف جنبها في الوقت اللي هي بتنهار فيه. وبيجي الليل، وبتلاقي إن رايلي بعت لها صورة من الصور اللي هو صورها قبل الاختفاء ما يحصل للسما بالليل. وساعتها بتقرر جناي إنها تنهي حياتها بنفسها، وبتجمع كل الصور بتاعتها وبتحطها في ظرف كبير وبتكتب عليه رايلي، وبتختفي من البيت. وبيصحى رايلي من النوم وبيفضل ينادي على جناي لكنها ما بتردش عليه. فبيلاقي الظرف اللي فيه كل صورها، وبيفهم انها عايزه تسيب له صورها كذكرى. وبيبص على عربيتها ما بيلاقيهاش، فبيبدا انه يدور عليها في كل مكان راحوه، وبيعدي على الكنيسه ما بيلاقيهاش لحد ما بياخد باله ان عربيتها راكنه جنب بحيره ميه بسيطه وجناي ميته على وش الميه. وبينط رايلي على امل انه ينقذها من الموت، بس جناي بتكون ماتت منتحره وانهت حياتها بنفسها لانها ما قدرتش انها تعيش حياه ممله بالشكل ده بدون هدف ولا عارفه ايه اللي المطلوب منها تعمله. وبيفضل رايلي قاعد جنبها بيعيط، وبيقرر ان هو كمان ينتحر وبينط في البحيره، لكنه ما بيقدرش انه يكتم نفسه تحت الميه. وبيطلع من البحيره وبياخد جناي معاه وبيدفنها جنب البحيره، وبياخد عربيته وبيفضل يتحرك بيها على امل انه يكون نجح في الامتحان ويختفي زي باقي الناس او كل الناس تظهر مره تانية. وبيخلص الفيلم. ولو عجبك الفيلم اعمل لنا لايك واكتب لنا رايك في الكومنتات.